ايه يا شويه عرر. ايوه زي ما انتم سامعين كده، ايه يا شويه عرر. انتوا معانا هنا على نفس الارض، نفس الكوكب اللي احنا عايشين عليه، انتوا عايشين معانا فيه ولا انتوا عايشين في كوكب تاني؟ ولا انتوا جايين منين؟ يعني حتى الواحد ما يقدرش يقول عليكم شياطين، لان الشيطان نفسه ما يقدرش يجي في مخه اللي انتوا بتعملوه. لما اتكلمت في البودكاست عندي على التحرش، ونخلي بالنا من ولادنا في المدارس، وازاي نراقب جسمهم، وازاي نتابعهم طول الوقت ونتكلم معاهم كتير، وان احنا كمان ما نخليش ولادنا يباتوا بره عند اهالينا اللي هو العم والخال والخاله والكلام ده كله. في ناس كتير هاجمتني وقالت لي ايه الاوفر اللي انت فيه ده، وايه وايه وايه. وفي ناس تانية بدات تبعت لي مشاكلها وتقول لي ايه اللي بيحصل عندهم. اكبر مشكله جات لي في حياتي وكانت صدمه عمري لما واحده بعتت لي وقالت لي ان في طفله اللي هي بنتها جدها بيتحرش بيها، والاب مش راضي ياخد موقف علشان خاطر بابا. دي كانت بالنسبه لي كارثه، اللي انا ازاي في حاجه اسمها كده. شعري وقف فيها. لكن بعد كده نسمع من يومين ولا من 3 ايام اب وجدي بيتحرشوا بطفله 3 سنين ونص، ما كملتش ال4 سنين، لغايه ما ماتت، وتعذيب وضرب وحرق. طيب ومن يومين كان، وبعدها بيوم ولا بيومين كمان عم اغتصب بنتين اخوه والاتنين حامل منه. انتوا مالكوا يا جماعه؟ انتوا فيكوا ايه؟ انا مش هقول بقى مرضى واعلق على المرض النفسي، انتوا بجد محتاجين تتشنقوا، محتاجين تتحرقوا، محتاجين معرفش انا مش عارفه نعمل فيكوا ايه. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله في اللي انتوا بتعملوه في البنات. انتوا اكيد مش عارفه اقول لكم ايه. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. خلوا بالكم من ولادكم، خلوا بالكم من ولادكم، خلي بالكم من ولادكم. ما تامنوش لحد، ما تامنوش لحد.